السادة. هلو، جهال وين؟ بعدهم كمان. كل مرة بقول فهمتك بحس إني لسه صغير يا دوبي ساعات. ها حبيبي، يلا بدل وتعال، الغدا جاهز. تعبان كلش شوي. ماما، ايش فيها؟ ماما تعبان. أنا. هذه الأعمال حصريا من قناة تبارك منصور. بس عادي. هلا بيك. ايش بيك؟ والله كلش تعبان صار، فاريد انام، اريد ارتاح. شنو تعبان؟ من الشغل؟ من الشغل اكيد. ايه، الشغل ايش دخله بالبيت؟ مقصر انا ويا البيت؟ ليه مقصر؟ شو مقصر؟ مقصر بشنو؟ وياي. بشنو مقصر؟ مقصر بكل شيء. ما مقصر بشيء. لا، مقصر. بشنو مقصر؟ كل شيء مقصر وياي. عوفيني هسه، اريد انام، اريد ارتاح، عوفيني، اريد انام، اريد ارتاح. شو مو غريب، انا زوجتك. ما يخالف، عوفيني، اريد انام، اريد ارتاح، عود بعدين نسولف. إيه، هذا مو اسلوب تحكي وياي. ايش بيك انت؟ ضايج مني شيء؟ لا. سويت لك شيء لا. اني؟ لا. لا، شر براحتك. يتعصب بالشغل، يجي طالع عليك، توقع يقول ما مقصر. طيب شنو ما مقصر؟ كل شيء مقصر. الله يسلمك، شو اخبارك؟ شو مو على بعضك؟ ايش بيك ضايجة؟ ايش بيه رجلك هذا؟ شو فيه؟ هم رجلك؟ ها، شاك ايش بيك؟ شو؟ من هذا اجى هسه؟ الباب دا يدق. معقولة هو ما يجي هيجي وقت؟ ابقى وياه على الخط، خلي اشوف منو اجى. ها، شو رجعت؟ المحفظة نسيتها. هاي شنو؟ خلي افهمك بس افهمك. هذا منو هذا؟ بس افهمك، لا. هذا منو؟ منو هذا؟ شنو هذا؟ بس خلي افهمك. دقيقة، بس- ما اريد ما تفهميني مو- شيء. لا، ما يصير. دقيقة واحدة ما تظلين بالبيت. مهدي، افهمني. تاخذين جنطتك وتطلعين. افهمني، مو هيك. طالق طالق طالق، اخذي جنطتك وطلعي، يلا بسرعة. بس من عندي؟ انا اللي اهملت زوجتي، انا اللي دمرت حياتي، انا اللي دمرت اولادي. من عند الصوت انا اللي مقصر.